سلام السلام، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم لاباس، وان شاء الله تكونوا كامل مهنيين، وان شاء الله يدخل عليكم la vidéo تاعي غير الصحة والهنا يا رب العالمين. واش راكم زينات؟ كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله bien. تبعوا معايا la vidéo تاعي تاع نهار اليوم. كانت كارطونه رمضان، يعني واش لحقت، يعني انا بازيت على كرتونة رمضان من جهة مواد الحلويات ومن جهة مواد تاع ال ravitaillement، لانه كم عارفين في رمضان ونحبوا نديروا الكاطو كامل، مملحات، عفوا تحليات وكامل، الي قلنا يكون عندنا على الاقل شوية تاع يعني صوالح هكذا باش نخدموا بها. هنا عندي ماكارين. انا الماكارين صراحة شريت هذه Sol، mais البنات ننصحكم ما تشروش هذه Sol parce que راهي غالية بزاف. راهي الباطه هكذا تاع 500 غرام راهي دير 22,000. شرو هذيك تاع الكيلو تاع اوبلين ولا اوبلين، هذيك هي اللي يدور في الاسواق بزاف، هذيك هي دير 23,000 ويكون كيلو، يعني تزيدوا 1000 فرنك وتزيدوا 500 غرام، فهمتوني؟ وشابه وتخدم لكم الحلويات surtout الكريمات. وعندي هذيك la pâte à filo، وعندي هنايا ال gaufrette. ال gaufrette غير تسحقوه بزاف، كاين بزاف وصفات بال gaufrette، يعني ال gaufrette غير تشرو كي surtout هذاك راهم دايرين la promotion، زعما اشرو ما تندموش عليه. كنت شريت هذيك ال Ferrero Rocher، يعني انا كل خطره نحب ولادي ياكلوها كامل نشري، كي تبقى هكا وحده ولا زوج نحطها في البلاكار، وحده ولا زوج نحطها في البلاكار حتى لقيت كامل هذيك الكمية. وهنا عندي الخماره تاع الكاطو. انايا دروك نشري ان شاء الله بربي كي نخرج نقضي تاع رمضان، قضيان رمضان مع قضيان تاع الحلويات، نشري ان شاء الله بربي كرتونة، كرتونة تشد لي بزاف احسن من نشري بالوحدة، راهي 1000 فرنك الوحدة ما تساعدناش بزاف. هنايا عندي شوكولا دادا راهي تاع 500 غرام، وعندي السميد. السميد هنايا شريت موله تاع 2 كيلو. انا ننصحكم المقروط ويجيكم باش يجيكم بسس ويجيكم بنين، عمور نصف غليظ بزاف البنات يجي به المقروط شباب. انا كاع جربت السميد mais عمور نصف غليظ هو قليل بزاف في الاسواق، mais مرات نلقاه مرات ما نلقاهش. هذه كانت الشوربة. كاين واحد الوصفة نديرها لكم، الشوربة هذيك vermicelle تاع الحلويات، كاين واحد الوصفة بزاف تقطع وبزاف شابه نديرها لكم ان شاء الله. وهذه كانت عندك crème chantilly، كنت هنا شريت 30,000 ولا 50,000 لانه راهي غالية بزاف. وهنايا انا كل خطره هكذا نشري ونزيد نشري. هنايا كان الديكور هذا عجبني زدت شريته. وهنايا عندي هذو الازهار عجبوني ثاني، surtout اللون تاعهم، انا بزاف نعشق هذا اللون الازرق وال vert وال bleu vert، هذوك نحبهم. هنايا عندي كاوكاو بذوق ال pistache ولا باللون ال pistache كيما هكذا، هذاك تحقوه في la pâte à filo، البقلاوه تاع la pâte. وهذوك l'organza كيما les كيسات، كيما les كيسات ننصحكم les كيسات دائما يكونوا عندكم. انا بزاف نشري les كيسات، surtout هذوك les كيسات تسحقوهم، يعني تبغوا ديروا ماشي طلبية، يعني غير الدار. انا نحب يكون الكاطو تاعي فيه les كيسات وفيه l'organza، يعني سواء كان معسل او sablé sec ولا sablé prestige ولا، نحب الكاطو تاعي لانه les كيسات و l'organza يزيدوا النص. وهنايا عندي بيدو تاع زيت وعندي اخر، يعني هنا عندي زوج بيادات تاع زيت، هذاك راني منقصه منه شوية البنات للامانة. هنا كانوا عندي زوج بيادن، هادو ان شاء الله بربي نخبيهم ورايحه نزيد نشري، لانه كم عارفين في رمضان ماشي غير المقلي بصح نستهلك الحلويات بزاف، يعني ندير الحلويات. انا من ال genre اللي ندير الحلويات ونبغي كامل ندوق حباباتي وكامل هكذا، يعني ندير كمية لاباس بها، سواء العائلة تاعي، الاقارب، الجوارين، نبغي كامل نذوقهم. هنايا دوك نجوزو هذه بالنسبة لل ravitaillement تاع الحلويات. هنا نجوزو بال ravitaillement العادية. هنايا عندي 4 بايط قهوة. انا صراحة انا ما نستهلكش القهوة بزاف، انه انايا ما نشربش قهوة كحلة، نشرب الحليب بصح نديرلو غير شوية تاع قهوة، وزوجة تاعي كذلك، اما اولادي غير الحليب. يعني انا هنايا 4 باكيات وقهوة يشدولي بزاف. وفي رمضان انا ما نطيبش قهوة بزاف، غير هكذا براس غير صغيرة تاع 2 فناجل برك. هنايا عندي 3 كيلو تاع سكر. انا bien sûr راني راح نزيده هذا القضيان، قلت لكم لاني مخبياته، يعني اللي راهو على جيه. اما القضيان بالنسبة للقضيان تاع رمضان ان شاء الله بربي نشري، يعني نعاود ندير la liste واش خصني واش ما خصنيش ونشري. ان شاء الله. وننصحكم شرو من ال gros كما حنا نقولوا، لانه الاسعار راهي غالية بزاف. الروز هنايا انا نحب بزاف salade تاع macédoine، على بها نحب الروز، surtout انا في رمضان ناكل من الاكل تاعي ينقص بزاف، يعني عندي سلطة تاع الروز مع بوراك ولا، يعني انا ما ناكلش الشوربة او الحريره. هنايا عندي هذيك المقارون تاني بزاف تجي شابه وديكور، surtout كي ديري معاها ديريها une salade. وهنا عندي هادو الاكياس نسحقوهم في رمضان، بزاف، نسحقوهم. وعندي هنايا لاتاي، عندي paquet واحدة اخرى ما كنت مخبيتها ما شفتهاش. هنايا عندي هادو، باش راكم تعرفوا بلي جاي رمضان وكامل تنظيفات، هذوك انا شريتهم parce que انا ما نغسلش بهذوك الكاريات، نغسل بهذوك الحرشين شوية في الماعن، هذو خليتهم غير للتنظيفات. وهنايا عندي المرمز ولا كل واحد واش يقولوا، احنا هذا المرمز، احنا في المنطقة تاعنا الحريره تاعنا في رمضان يعني ال charme تاعها هو المرمز، يعني تجي بزاف بنينه، يعني تشمي ريحتها surtout الا كان المرمز مخدوم وشريتي على انسانه ثقة، تشمي الريحة تاعها يعني من برا من الزنقة تشمي ريحه المرمز مع ريحه القزبر، يا سلام. هنايا المرمز انا كنت شريت غير كيلو، بالك نزيد كيلو، انا ما نستهلكش بزاف يعني المرمز، mais مليحة surtout رانا زعما في وقت اللي يخدموا المرمز جديدة وفريشكا ويبيعوها، تشرو هكذا quantité وتخبوها، تلقاوها يعني ديروها حريره، ديروها بزاف صوالح. هنايا هذا هو القضية نتاعي، ولا كرتون رمضان تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم. انا هذا واش قدرت زعما نخبي، كل خطر نقص شوية، كل خطر نقص شوية، انا نشري ونخدم و même temps راني نحط في البلاكار حتى نلقى يعني عندي مؤونة باك العطر تاع الليمون باش ندير الشربات، ما نستغناش عليها في رمضان. نقول لكم دمتم في رعاية الرحمن والسلام عليكم، خلوا لي j'aime abonnez، سلام.